السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. جبنا لكم فيديو جديد صيد الغزال بنادق قنص. ادي الغزال يا شباب، عمال يبص ازاي الصياد، عمال يصفر وعمل له ايه كمين، وراح ضربة في ايه في الجنب لما كان. شوف العادة يا شباب، شايفين بيعمل انتباه الغزالة، بيعمل انتباهها بصوت صفارة كده، يجي تبص يثبت يروح ضرب على طول. شوف الضربة دي اللي في الراس، فارتكت العين بتاعتها، فارتكت راسها. شوف يا شايف طيارات العين بجت ازاي بتاعت الغزالة. ده خمسة يا شباب، ده أمريكية بتاعت مسافات، والسند اهوت على اللي بتاع عمال اضرب في الغزالة. شايف ضربة أول طلقة، التيم التالت عمال يضرب ازاي، عايز يكمل عليه، لازم يجيب أجله. وده كمان واحدة شايف سرجته على لما التانية ونامت. ضرب الضربة خدها وخلع، هيموت مفيش مفر. الطلقة دي لو جت فيه كده بالميت، شايف حاله تروح ازاي، هينام. شايف نام مكانه كده كده ميت. دي مسدس بقى، ضربة بمسدس، ايه رد فعل جامد فحطه على حمالات. والغزال عمال تبص للصياد ازاي، يا لهوي، جابها في جنبه. شوف عملت ازاي، شاف الطلقة اخترت والدم نزل ازاي. شايفين البطيء عملت ازاي، والغزال بص ازاي الطلقة ذبحت. شوف العادة، شايف جابها في الرجل، جابها في الرجل ازاي. المنظار دي بيحدد كل حاجة بيحددها. وده عمال يبص اهو، عمال يعمل له الصفارة ويعمل له الكمين ومستغرب. راح نشه طلقة في ظهره وكسر الظهر، مش قادر يحرك رجليه. على تروح شوف العادة، شايف كسرت العمود الفقري، كسرته مش قادر. ضرب المنظار، دي ضربة قدام، ضربها كده. يا لهوي، دي ضرب الراس خلته. طبعا يا شباب نشترك اشتراك معنا في القناة، وان شاء الله يكونوا موجودين، ومش ننسى اللايك يعجبك الفيديو. شاف العادة، شغل عالي خالص، شغل الأجانب دولي شغل عالي. هذا هو برضه جابها له في راسه، نزل مكانه أكنك رامي قلب فيه. عم الحاج مبسوط اهو. ايوه مبسوط ان هو جاي هدف كبير. غزال دي بتجري، وراح يا عم الصفارة راحت واقفة بتبصها، راح ضربها ضربة ضربة في جديه، شاف في كتفها ازاي، جامد قدامه، مش عارفة تمشي هتموت. شوف العادة، ركزوا شوف جت قدام ازاي، الكتف اللي قدام في رجليها جامد. شايفين عاملة ازاي، عملت علامة ازاي، شاف معدي من اللمة التانية. على فكرة معدي من اللمة التانية. البنادق عاملة ازاي، بنادق بمناظير عالية، شغل عالي خالص، شغل أمريكي ابن اللذينة. ضرب عليه ازاي، بينشل في مقتل، دي واقفة له بينشل. شوف الغزال مآمن، جابها لها في الرقبة، كسرت الرقبة ونزلت قالب طوب في الراس، في القلب، بين الرجلين وبين في القلب. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.